السلام عليكم ورحمة الله بعد وبركاته. قلبي مله، حياك الله يروح. حياك الله شيخنا، قواك فدوى الله. امرك يا بعد قلبي، عظم الله اجرك. لنا ولكم الأجر إن شاء الله. فدوى امرك. يا بعد قلبي فدوى لك أنا. من اللي سمعني يا بعد روح. أنا بخدمتك. راح أقرأ لك قصيدة عن لسان السيدة زينب عليه السلام، يا مولاتي يا سيدي. من التراث، من تراثنا. اي اي اي. القصيدة تقول: يا الله. يا ابن أمي عيلتي رضان، عفتك رمية، عيني العمى ولا أشوف ذيك المسية. يا ابن أمي عالتربان، عفتك رمية، عيني العمى ولا أشوف ذيك المسية. يا خويا خليناك عالغابة عاري، مغسل في ضيت ماك والجيفن ذاري. يا خويا خليناك عالغابر عاري، مغسل في ضيق ماك والجيفن داري. روحي بقت وياك والجيد مساري، أمشي ودير العين للغاضرية، أدري بسهيم مسموم كبدك تقطع، وصوابه ما قبل صار والمكفى مطلع. خويا أدري بسهم مسموم كبدك تقطع، وصوابه ما قبل صار والمكفى مطلع. بذاك السهم يا حسين قلبي تلوى، ذاك السهم يا حسين قلبي تلوى، ثم بضميري حشاي نار سرية. يا ابن أمي أدري الخيل هشيمة صدرك يا بعضي. يا ابن أمي أدري الخيل هشيمة صدرك، وبيدي على التربان وسادت نحرك. خويا وبممشاي حيرني أمرك، لكن فراقك صار غصبا علي، غصبا علي
حسين عالغاب راعيفتك، والحجر لو ما كان يبضاك جبهتك، ما كانت من الصوت تتلاوع اختك. نوب طين متني ونوب اشقوف بيدي، عيني العمى ولا اشوف ذيك في المسيه. هنيئا لك حبيبي الشيخ. من فدوة يقول من طلعت مولاة السيدة زينب شافت وسادة ابو علي التراب. يقول يا ابن امي عالتربان عفتك رمية، عين العيمة وناشوف ذيك المسية. يا خويا خليناك عالغبر عاري. هذا البيت صاحب الزمان يقول السلام على المغسل بفيض دمه. يعني شنو مغسل بفيض دمه؟ كل ما ينشف دم ابو علي يضربونه على مود يطلع دم ويتغسل فيه. وين؟ مغسل بفيض دمه خويا انا صدق طلعت من كربلاء بس حقيقة روحي وياي، روحي بقيت وياك وين جيت مساري، امشي وادير العين الغاطري. اجا زينب السيد الشهداء يقولها زينب عوفي كل جروح اخويا، اخويا التهب جرح قلبي، اخويا جرح قلبي اذناني. هجمت الخيل حتى تروع زينب، قال لها زينب ارجعي الى الغيمه فوالله يغدرك يا عز عندي من ولدي علي. الله تذكرت مولاي علي. مولاي علي الأكبر شو يقولون سيد الشهداء نام بطول ويا علي الأكبر. وشو بقي؟ يقول زينب والله رأيت روحه وسيد الشهداء كادت أن تخرج فطلعت من الخيمة تريد تلحي الحسين. باو عليها قال لها زينب ارجعي إلى الخيمة. يقول يا الروح الحسين رادت تطلع، وزينب طلعت بهذا الموقف حتى تسحب انظار سيد الشهداء. يقول شالوا اليد وراح بي للخيمة يقول له زينب تلقيني يا اخويا حيل ما بيا. زينب اقوم واطيحا على رجلي. قالت له اخويا قال زينب خويا شيب راس اخوك الاكبر خذك الحيلي، وراح ابو فاضل ياخذ حيلي والقاسم ياخذ حيلي. يقول في نهاية كربلاء الحسين باقي يصيح عباس خويا وناديك فلا تجيبني. قاسم عون حبيب زهير جون أصحابي لما لا تجيبوني. تقول الله يعينك يا المالك معين، وقومك على الضم طاعي. أنا مني نجيب المرتضى، أنا مني نجيب المرتضى.
الله يطيب انفاسك يا بعد قلب شيخنا. اي والله انفاسك روح من حبيبي. سمعنا بعد من اللي سمعنا فدوى. اي السيدة زينب عليه السلام اول ما وقع ابو فاضل سلام الله عليه، روح فدوى لاسمه، اول طيحت ابو فاضل طلع شيبها، بين الشيب على الله. السلام. فش تقول هنا السيدة زينب سلام الله عليها؟ تقول شيب بسرعة يا شيبي طلعت هستوبوا فاضل وقع عطشان بس انطي نهار لو واحد يقول لي رجع. هنا تبدي تحكي وياه، تقول له يا عباس خويا بس لا هالشما وصدرك يا عباس وسحقة وشمتلي بنحرك يا عباس جاق اللي شبقه بظهرك يا عباس يا عباس. تقول لاخويا انضرب لو قلت اريدك وداعتك مشتاق ليدك والله ما كان على بالي ثانية تبعد علي. تدري صعب على الأميرة خويا من يسموها الأسيرة كل شي أهون من غيابك خويا ليش ما متنا سوية. تقول له بعد وين أسمع كلمة شلونك وبعد وين ياهو الزعلي عيونك بعد وين يا زينب حيرة بمتونك بعد وين بعد وين يا ابو عبد الله. شتر زينب بعد تقول له يا ابو فاضل طيحت ايدك مو وكيتها يا ابو فاضل ضربة ويمتوني ورديتها يا ابو فاضل زينب انا الواعديتها يا ابو فاضل والله دنيا وصارت اخبارك بعيده وانت ذاك عشت كل عمر بوريده اذكر الشامت قبيل من يرفع ايده ما اميز بينك وبين الرعيده اشتكي له والشمس صبغت عباتي اشتكي له جنت وياك شحلاتي اشتكي له روحي وردة وذبلتها يا ابو فاضل يا ابو فاضل طيحت ايدك ووكيتها يا ابو فاضل ضربة ويمتون ورديتها يا ابو فاضل زينب انا الواعدي
خويا مشتاق لك بقد ما نخيتك، خنقة صارت بالمخيم وتنيتك، قبل لا أوصل إليك وصلت منيتك، عمت عيني مخضر الدم بلحيتك، هذا حالي قصتي طبعت بدي، هذا حالي ليش ما دفنوك بي، هذا حالي دمعت بخدك عفيتها يا ابو فاضل، يا ابو فاضل اخي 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 ما عودتني على الجفاء، فلما تجفوني وتجفو من معي، أخي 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 أنا زينب يحجون عني، سليتي المصايب ما سلني، مصايب حسين داهنني، طاحن على عيوني وعمني، ما لايقنا ما لايقنا، ويا ضبة السوق ما لايقنا، ويا ما لايقنا ما لايقنا ما ولبس السواد ما لايقنا، خويا بهداي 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 لما توين بهداي، خويا بهدوة الليل يا ماما قعدنا بهدوة الليل فوق، بدو اروح لك ملي بعد لعلي اذا عندك بعد شي خويا تقران نقرا براحتك. خادمة كان خادمة. لا والي البقاء وأنصار بحبالي مجروري قدامي خلق يا ناس حفايب ودمع بالعين، سكنة تصيح يا مولاي، ريت القلب ما شافك، أسد خيبر على الغبرة، يتيمة بنيتك خلافك، قبل ساعات يا ابويا جنت العب على اجتهافك، تعالي وشوف نبي حال ما ادري بيا
درب ماشي لا والي البقى وأنصار بحبالي احنا مجرورين قدامي الخلق يا ناس هيفايم دمع بالعين على ضربات الحجر وصياط صاحت زينب الحرة صاحت يا علي ادركني ما أحمل بعد جمرة ما أحمل بعد آهات أشكي وأفتنق عبره العقيل هانا واشوف يرماح تشيل قبال راسي حسين يا ابو عبد الله. طبعا احد الاخوه يطلب قصيده يا ناس بخدمتكم. يقول من طلعت مولات السيده زينب عليها السلام شاف السيد الشهداء الوحيد من بني هاشم هو مطروع على وجهه، كلهم على ظهورتهم بس الحسين على وجه نايم. وزينب عليه السلام تريد تحشم صاحبة نايبة صاحت يا ناس يا ناس السيام طايح ياهو من عندكم يعينه يا ناس يا ناس سيام راحت اللمة الحنينة سين وياك الزمان شماله وعلى صدرك ترفز الخيانة تدرون سين يا أهلي يجي يسلب بناته تدرون باكر بنص القصر اضطر بناته سين محد من هلا وقب الفاتحة هي بس زينب وزينب رايحة دنيا كان يستانس على بصدره يبوسه دنيا هسه الخيل مسوي عليه هوسه حسين قام ويا بزات رياقه واخته سوت مجلس على الناقه حسين قد سال قلبي في هواك قصيدة وخفقت أنظم عن علاك عهودا اليوم تملكني وتملكني غدا أنا لم أكن من لم تكن لي سيدا حسين حسين تبكيك عيني
لأجل مثوبتين، لكنما عيني لأجلك باكية، لكنما عيني لأجلك باكية. صك على قلبي عبد والأمرك مطيع، صك على قلبي عبد والأمرك مطيع. من فدوى أروحا لقماط الرضيع، لقماط الرضيع عندما يظهر مولاي صاحب الزمان يسند ظهره إلى الحجر الأسود مناديا: ألا يا أهل العالم، قتل الحسين بكربلاء عطشانا عطشانا عطشانا. ألا يا أهل العالم، قتل الحسين بكربلاء عطشانا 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 عطشانا. بدو أروح لك من العلي طيب الله أنفاسك. طيب الله أنفاسك شيخنا، والله يجعلها ذخر إليك يوم القيامة إن شاء الله بحق مولاتي فاطمة، يوم لا ينفع لا مال ولا بنون إلا من أتى بولاية علي بقلب سليم. آمين يا رب العالمين. والمتابعين الله يديمكم إن شاء الله على خدمة سيد الشهداء، ولا تموتن إلا وأنتم محبون لأبو عبد الله.